السلام عليكم ومرحبا بكم في لاشين نوبل. ما تعطلش عليكم هاد المره. غادي نوجدوا اليوم هاد الكيكه اللي كتشوفوا، كيكه شويه مبدله بشكل جديد. هذه معروفه بالكيكه التركيه، كتجي فازقه والكريمه من الفوق كتجي شويه، ديك الكريمه ما شاداش في راسها. المهم أنا جربتها وجات زوينة وعجبتني وبغيت نشاركها معكم. إذا عجبتكم هاد الكيك التركي تبعوا معايا. أول حاجة كنبداو بها كناخدو مول كيدخل الفران، يكون غادي يبقى فيه الكيك وهو اللي غيتقدم فيه الكيك، ما غنحركوش من بلاصتو، كندهنوه بالزبدة. هنا كتعاوني واحد الليديده صغيورة. غادي نحتاجو في المقادير واحد الكاس كنعبرو به نفس العبار، يكون واحد الكاس شويه متوسط. المهم انا خديت فنجان ديال القهوه. غادي ندير كاس ديال الطحين، نفس الكاس غنعبرو به السكر، اما كاس عامر ولا نقصو على حسب الذوق السكر. غنديرو ساشي ديال الخميره ديال الحلوى، 4 د البيضات، 4 3 د المعالق عفوا ديال الشكلاط المر بودره، و3 ديال المعالق ديال الحليب، حتى ل4 د المعالق ديال الحليب. غادي ناخد البيض درتو هنايا في هاد الإناء، وغادي ندير معاه شوية ديال الفاني، أي فاني عندكم متوفر ليكيد ولا غبرة عادي. وغادي نزيد عليه السكر وغادي نضرب هادشي مزيان حتى يتجانس مزيان ويتبدل شوية اللون ديالو. وعاد غادي نزيد عليه ما تنساوش القبيصة ديال الملحة بيان سور ديما في لي كيك. ومن بعد غادي نزيد الطحين اللي غادي نغربلو، غادي نزيدو في دقة واحدة نغربلو ونخلطو حتى يتجانس مزيان. أنا خلطته هنايا بالطراب الكهربائي، ولكن بلا ما نخدمو، غير بلي فوي ديالو، باش ما كنخدموش الطحين بزاف وكتقصح لينا الكيك. من بعد غادي نزيد الكاكاو بودر، الشكلاط المر 3 ديال المعالق كبار، وغادي نزيد الخميرة ديال الحلوى اللي غنغربل حتى هي، هادشي كله غربلته. وغادي نخلطو غير بشوية باش ما يطيحش علينا ديك الكاكاو بلا ما نخدم الطراب حتى يتجانس. ونزيد الحليب، هنايا درت 3 ديال المعالق ديال الحليب وشفت بان ناقص شويه، وزدت درت 4 د المعالق ديال الحليب باش تجي غير شويه الكيكه وما تجيش قاصحه. غادي نفرغ هادشي في هداك المول اللي اللي ملي فزكنا اللي دهنا بالزبده. وانا فضلت نزيد له واحد شويه ديال الكركاع باش يرجع شويه كيك، زعما غيش وراقي شويه فيه شي حاجه ديال اللي ناكلوها ونحسو بها في فمنا. المهم درتو يطيب، غادي ياخد تقريبا واحد 25 دقيقه، 20 حتى ل 25، وغندوز نصاوب لاصوص اللي كتجي من الفوق. هنايا درت 4 د المعالق السكر سنيده، معلقه د الكاكاو شكلاط غبره، وجوج معالق ديال مايزينا، وفزقتهم بكاس ديال الحليب، فنجان ديال الحليب، ودرتو فوق العافية حتى غلا وبدا كيتماسك وتعقد شي شوية. وغادي نحيدو ونزيد عليه تقريبا واحد قيمة 40 غرام 30 40 غرام ديال الشكلاط الأسود، غير باش يزيدو المذاق، هذه إضافة إلا مبغيتوش تزيدوه ما تزيدوهش. ونخلي ديك لاصوص تبرد. غادي نشد الكيك ملي كيطيب كما كتشوفوا منين خرجتو، غادي نسقيه بواحد نص كاس ديال الحليب بارد، حتى غادي يشربو مزيان ونخليه يبرد مزيان تماما. عاد ندوز ندير عليه واحد لا كريم شونتيي اللي كنكون طربت مع السكر عاديه، كريم فريش طلبتها ولا شونتيي وزدتها من الفوق. وغادي نزيد ديك لاصوص والشوكولا اللي صوبنا، بحال كريم باتيسير دايره، نزيدوها من الفوق. هادشي كله كيكون بارد، لاصوص بردات، لا كريم شونتيي بارده، والكيك حتى هو بارد. ما نديروش داكشي وهو سخون وندخلوه للثلاجه يبرد من الاحسن واحد الليله كامله ولا 4 6 السوايع. ومنين يبرد ويبات في الثلاجه كيجي على هذا الشكل هذا. كيجي زوين وكيفزق مزيان، داكشي كله كيتسرب فيه، وكيجي هكايا ديك جوج طبقات، طبقة بيضا من التحت ولاصوص من الفوق، كتجي الشكل مغاير للكيك. وكيتقدم في المول ديالو، ما كنحيدوهش من المول، كنقطعوه تما ونقدموه. جا زوين عجبني. شنو الإضافات اللي ممكن نديرهم المرة الجاية؟ هي ديك لاصوص اللي درت من الفوق، ممكن المرة الجاية نحاول نقصحها أكتر، نزيدها شوية د المايزينا باش تجي عاقدة أكتر، نشوف كيفاش غادي تجي، ممكن تجي أحسن ما نعرف. المهم هذا أنا راضية عليه، جا زوين عجبني، كنت متشوقة نجرب هاد الكيكة هادي اللي كيسميوها الكيك التركي، وهنا جربتها وتقاسمتها معكم، نتمنى تعجبكم وتجربوها حتى نتوما، وبسلام عليكم.